من ماي 2019 هذه الشركة توتال اللي تمثل المافيا الفرنسية عندها 50% من البترول الجزائري باطل، وشركه فرنسية غاز دو فرانس عندها 65% من البترول تاع الجزائر في اضرار باطل. ما نقدروش نخلوا المافيا الفرنسية مع المافيا الطليانيه يستعملوا مع المافيا الجزائرية باه يكسروا الجزائر، باه يكسروا الحراك الجزائري. C'est la raison pour laquelle نطلب من الشعب الجزائري نديروا اليد في اليد ضد هذه الشركة توتال، ضد الشركات الطليانيه اني، ضد اي شركة اجنبية اللي راهي تكسر في الحراك الجزائري، اللي راهي يعني تكسر الاقتصاد تاع الجزائر على جال المافيا الجزائرية اللي راهي يمثل فيها اركان الجيش الجزائري، الحكومة الجزائرية والمجلس الشعبي الوطني، اللي خدعوا الجزائر، اللي وسخوا الدم الشهداء. ولو كان جينا في الثورة الجزائرية كل واحد يقتلوه ما يخلوا فيه والو. بصح اليوم رانا سلميين، اليوم رانا ديمقراطيين، اليوم رانا قانونيين، واليوم رانا حضاريين. رانا ضد اي مافيا راهي تتمسخر بالشعب الجزائري وتكسر في 43 مليون جزائريين. بارك الله فيكم والسلام عليكم.